يعني انه هسه شهر 9 وانه العناية بالنباتات. هاي شوف شوية انه ابدي احرك التربة مالت السنادين، سنادينكم يعني ان كانت الداخلية او الخارجية، يتم تحريك التربة وقلب التربة من جديد حتى ايضا تضيفون السماد. اذا تشوفون قسم بعض السنادين محتاجة انه نحط لها، نضيف لها بعض البتموس، يعني انا مثلا هاي السندانة محتاجة بعد بتموس، لازم اضيف لها. شوفوا صايرة انه منخفضة. وهذه نبات الزامية لانه ما يحب سقي هواي، فشوفوا حتى التربة مالتها ناشفة لان اسقيها بالشهر مرة. هذه من التربة مالتنا، هذه الاوراق مالتها تسقط، اخليها بداخل التربة ما اوخرها، يعني تبقى هي تتقلب مع التربة.